شبيك لبيك، اطلب اي شيء في الدنيا اجيبه بين يديك. ياي يا الله، الجني الزاحف اللي يطلع من ابريق الغبار السحري. تكفى يا بطل، حقق لي اعظم امنياتي. Okay، بس اسمع، انا ما راح اعطيك الا امنية واحدة فقط، okay؟ ففكر مزبوط قبل ما تطلع. Why؟ ليش الجنيات الثانيين يعطون ثلاث امنيات؟ والله شوف يا اخي، انا كذا مزاجي كذا كسلان. بعطيك امنية واحدة فقط، تبيها ولا اسحبها منك؟ طيب خلاص، ابي واسطة. نعم؟ ابي واسطة. وش امنيتك؟ اجيب لك واسطة يعني؟ نعم ابي واسطة. ورا يا اخي، ورا ما تطلب لك شيء ثاني، ورا ما تطلب لك قطعة ارض على 4 شوارع في شمال الرياض. لا. ورا ما تتمنى 1,000,000 ريال؟ لا لا لا، ابي واسطة. بكيفك. ياي واسطتي، يا الله، شكرا يا الجني السحري. تكفى يا الواسطة، ابي قطعة ارض في شمال الرياض على 4 شوارع. ولا يهمك، خلني ادق على ابو بندر. الو ابو بندر، ايه حياك، خير الله يسلمك. بغينا قطعة ارض في شمال الرياض للغليم. نعم نعم، على 4 شوارع الله يخليك. الله يسلمك يا ابو بندر. حمود عبد الله، حمود عبد الله. نعم هنا. تفضل يا اخ حمود، هذا صك ملكيتك الارض في شمال الرياض على 4 شوارع. يلا السلام عليكم. Wow، يو كيف سويتها؟ يا الله، ايش الجنان هذا؟ طيب تكفي الواسطة، ابي 1,000,000 ريال. مليون مبروك للفائز بال1,000,000 ريال سعودي، مقدمة من الواسطة إلى الشاب حمود. ياي 1,000,000 ريال، أقدر أسافر بها للبحرين. لا أنا تكفى الواسطة، تكفى حقق لي أمنيتي أنا. طيب يا الواسطة، أبي 3 أمنيات جديدة من الجني. يا جني؟ سم طال عمرك. عطى 3 أمنيات جديدة. لكن طال عمرك النظام. أقول لك عطى 3 أمنيات جديدة، أنا فوق النظام. أبشر طال عمرك.